عمت عيني. هلا باللواعي، هلا. قابل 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 القدامي انا. والله والله الحسين ايش كتب لغيركم؟ دينكم نساءكم. كافي كافي. المختار طب هذا القواد دخل انا بحاسبه راح يلاقونه كله حاسبات. بارك الله بيك، هذا بث مباشر زرابت بالبيت. بس لو ما يشتغل المايك مالتي. ما تسمعني؟ الو. يلا من خرابيكم ده يلا. عليكم تسمعوني ولا؟ تسمعون صوتي ولا من احكي؟ تسمعون صوتي من احكي ولا؟ شنو يحيى بشر ايش قد كاتب؟ ما تسمعون صوتي؟ بالمزرعه بالمزرعه، شنو تسمعون؟ لا انا اسمع. اسمعني، حط اشارة على المزرعة. جاي تسمع صوتي ولا؟ ها يلا انزل انزل. شنو ايش قد كاتب بشر؟ انا طقيت اثنين بالهواء بالنعال. طشروا طشروا. علامات المايك ما يشتغل. اللعبة ما اعرف ليش. بي ام 4 لا هذا دلال. هذا ياكل وراي. ما يعرفون غشمه ذولا يحيى، غشمه ذولا بعتهم بعتهم. وياي البيت، ليش طب وياي البيت؟ كسرنا لنا موقع. ذولا غشمه بعتهم غشمه يا بعد روح. خلي احط المايك وادخل. هسه تسمعوني؟ تسمعوني هسه؟ اي ام 4 من يريدها؟ انا طيب. وين هو؟ سمعوني؟ ارجع المايك احسن. لو ادري ما كاتله كل شيء ما عندي. شنو يحيى وحسين خطيه حاسبات ما يقدرون يحشون. ما قاعد يسمعني ما اعرف ليش. بس الام 4 ايه الام 4 وينها؟ ردك عليها نم ايش فيك؟ مرة ثانية مرة ثانية. مو كيف الاثنين. ولك على ذاك البيت يحيى. سوي لي عليه انمي البيت. هذا لو هذا لو الورا. لو هذا لو الورا. وين هو؟ لو هذا اللي واقف يمه انت الكبير الطابقين لو الورا. اللي غاد من عنده. بالقاع. طابق طابق فوق. ما ادري والله ما اتذكرها يا اخي، الله شاهد. ايه جنطة 3. وعرفت الواحد واجد ورا. اعذرني يا اخي، طلق ما عندي، اعذرني. The airdrop is coming. ما عندي والله طلق يا اخي. يا اخي عوف الوحش هسه، خلينا نلوج. Engaging zombies. احمد وفاء راح للوحش، ترى ايش قد شري؟ ترى ايش قد ملوت؟ لا، لا، مليان لا، لوت، عود، مليان. عود، عود. ولك، ولك. تايب 25 اللي حصله خلي يعطينا عليه انمي فدوه. هذا شنو؟ fire grenade، ها يعني قنابل. ايش ما لقيت مبقي بس البوسه. ايش ما مبقينا. هذا واحد يمي طبعا مو ال bot، لاعب. مكمبر قوات. انت لا بعد. بي. The airdrop is coming. وين راح؟ ولك وين راح؟ هذا شو اسمه؟ ديباكم، ديباكم ترى لاعب لان ذا بكشاف. كشاف هذا اللي شفنا وين مكاننا. ترى مو bot. ذاكيات. Enemy is near. مو هذا. drop صار لا، يم مو الدرب. هذا، مو هذا، لا مو هذا، غيره. دير بالكم والله. Engaging the enemy. يا ولي drop نزل، وينكم؟ وين هذا ابو الاسبانه؟ وين على هواه؟ هذه يا يمي، تعالوا لي. يا الله يحفظك. drop عندنا مو واحد. هلا حسين قام يكتب بالحاسبه. اي عمي الله يكون بعون اللي واشك. لك هذا، ولك هاي مليانه الوعيب، مليانه. وين ام اهل الحاسبات يحيى؟ ضاع حسهم، صدق ضاع حسهم. والله طينا انمي عليهم اهل الحاسبات. وين؟ يقول لك وين ال drop؟ لا واليوم يمي. لا يا وديت. ما لا drop هذا مالت الاسلحه مالتنا. لا، لاني كله هنا. جاي. ايش قد كاتل يحيى؟ كاتل 4، وانت ايش قد كاتل؟ 4. حكي. سمعوني هسه؟ والعباس ابو فاضل 4. لا مو انت، ذاك الولد من قلنا ايش قد كاتل خطيه حكي. واخيرا طلع صوتي. حكي صعب انقطع الصوت. وضم راسه كان يعوعي. هذا drop اسبانه وايد، هذا drop اسبانه. وينه جاي يركض يا وما مدح. يمي، يمي، يمي. هسه جاي يسمعون صوتي ولا لا؟ واحد اللي جاي. ذاك الولد خطيه كنت الاول لاعب له. ذاك ابو ال 1070 وابو ال 73 وابو ال 3070 كل شيء ماكو يقول لك. قام يغني يا حريمي. يحيى لاعب قدامي، يحيى دير بالك لاعب يمي. اس اس قاعد يسمعوني ولا لا؟ ضبطت السلاح مالتك لو ما ضبطته؟ ايش اخبار ال 73؟ تعال يمي قبل. شدوه. كل باقا ابو ال 3070. Engaging the enemies. كل خرا لك كلي حيوان. وضم راسه كان يعوعي. نزلونا بالمدينة، نزلونا بالمدينة. احنا مو حاسبات خنت مثلكم. حس يا حمودي، حط لو تطفي المايك لو تحط لك headphone، صوت من تطفر ومن ترمي صوت عالي. جاي يشوشني خدمة الشعب. واحد يم حسين على سيف. انا هذا واحد يمي دمشته. لا حسين ماكو. ويا حسين كان على حسين. ايش قد كاتب حياوي حبه ايش قد؟ 5. واحد يم حسين عبد الرزاق له ما اقدر. سكت لازم كيف منك كاتب. هم غير حاسبات نفزع شنو؟ هم المفروض يفزعونا مو احنا. حق لو مو حق. هذا خوش loot اللي يريد هنا، loot هذا صندوق. لا هاي هي loot عندي زين. هذا الصندوق بس يلا ما اعوفه حرامات. ليش انا هذا كيان كثير انا قتلته. يا هو. والله ما جاني. اي انا قتلته هذا. انا قتلته هذا بالهنجر. ايش طلع؟ هذا درع كهربائي من يريد؟ يحيى عندك؟ عندي. هسه سمعوني؟ ما عنده، ساسكي ما عنده. سمعوني هسه؟ مو وقتك دوم، مو وقتك دوم، مو وقتك. الو سمعوني ولا لا؟ هذا حمودي ما شاد headphone، صوت الركض مالته يمي. طفينا. ارجع ورا ارجع. ما ادري شو ذولا راح يجون هسه من ال zone. 1,000,000% راح يجون. شنو؟ شنو هاي ال sniper ايش ماله هذا؟ الزربه. هذا drop نزل drop. sniper مالتي ما يشتغل. ال sniper ما جاي يشتغل عندي، ناظور من ادوس سنه ما يطلع ناظور. شكل اللعبه. شكله اي. والله بيها اخطاء هي اليوم. خرب عربها. يلا يلا ادخلي ال zone يا اخي، ادخلي ال zone. drop مو يمك، هذا احمد يمك. هذا drop رايح. احمد. احمد وفاء يمي. والله كله باقاه هذا الشرب. والله كله باقاه هذا النذل. حمود وخر من يمي لا انتقم منك. شو اللي عني؟ دي 6 درع كهربائي يا يريد. 6 درع كهربائي شنو جنتك حاطه بس دروعه؟ ما عندك. عندك loot؟ يجيب يم وسد الباب، بس هنا هسه انا سد الباب وروح. طلع حسين، طلع حسين، ما عنده درع. تعال بابا، تعال زيكو. فيول صعد صعد. زيكو. تعال تعال. قربنا بس عفت هذا النذل، الله رزقني. بس عفت حمودي، الله وفقني. عندي بعد روح كهربائي، اللي يريد يجيني. لا حصلت لي درع وطورت هذا، لقيت واحد يحيى، واحد جايب سيارة. يا هو اساسي. حسين روح وحدك حسين، ما حد يجي. هذا sniper، من عنده sniper؟ هذا sniper زربه. والله بيك عنقودي يا حسوني، لا خليك تفر بذانه. والله احنا فضيحه هسه، كيف دروا بينا؟ بالعباس كيف درت بينا هنا العابدين. يجزون. يفتر دار ما دار المدينه، خاف واحد يطبوا له. شو اسمه دروب دروب رايح لنا. هو رايح لنا هذه ايام. عاد اطفر طير، طارت روحك. شو هذا يا دروب؟ احد يمي، ايش فيكم؟ واحد يمي، واحد يمي. هاي زومبي من؟ مو لي. زومبي ذبيته وماتوا. خلينا نصبر لين صار الصدق. بعد تيمين بقى. ليش تيمين؟ team واحد. بعد team واحد. واحد قاعد يرمي عليه. sniper، اعتقد انه sniper. ادري حسين هو باقي بس ثلاثه، تلوثني والماء. في دوده ما تلوث. ما تلحق ترمي ال loot هذا. ال loot مالته غير يحرر بيه الموصل. هلا لو لكم يوم واحد يا احمد وفاء الجبل يمك تضرب. تلقوهم متجمعين طونا انمي مو يستفيدون بيهم، ترى بس طيح واحد نطيح كنا. نوكت. ها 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 قلت له احمد وفاء. لا بس يطيح واحد يطيحون كلهم. وقلنا لك يا احمد لا تركب وحدك. وغير كنا قصة عم تسمعوني. خرب عرضك. شو السالفة؟ هاي شنو هاي؟ ها يعني. قد بعد فزنا. موجود شنو؟ Yeah.